تزحلف زلو كندزي زاكل تزوز غطلو كندزي زاكل تزوز غطلو بجاهم نقرني مليو وتزحلف زلو بحق طعميو أزاني بي كان نعقوم كسمع نعقوم رأيو لبايوين هاريبوه وسوس سليم تعلف كله نقرن إبا عينتي بوء مهرات كرخبا لساني عقاري عصارو صعبا دم قدي محراتو هواتي صعبا ودداوي تيو إياسوس نازراوي طوميات عنقل سمعات زروي حمومات زفوس لنصامات زحوي ودقروك أملاك فتصوم سماوي ود داويد معرني ود داويد معرني ويتاي اي تحلف بس هذه الان كريس بجهار الان انت اي خينو كندزي زعقرقر لمن تايخ انت اي خينو زعور لمن تايو كندزي زعقرقر صغبل حتى قال خيتو كم حجي جمير كاس قالوا كوا خيتو